السلام عليكم شباب، وياكم داني، اهلا بكم فيديو جديد. واليوم يا اصدقائي رجعنا وياكم بتحديات جديدة بلعبه Clash Royale. اكيد وياي وسام الاسدي. كيف حالك يا وسام؟ هلا داني، هلا شباب. تحدي خرافي شباب اليوم. اويلي يابا، من الناس متحمسين. اليوم يا اصدقائي التحدي بكل اختصار وبكل اناقة وما تدخل هاي بالنص ما ادري، بس هو Clash of Clans ضد Clash Royale، يعني انه اني اقدر استخدم البطاقات الموجودة بلعبه Clash of Clans. اعطيكم مثال اللي هو ال Hog، ال Valkyrie، وهكذا العملاق مثلا. ووسام بهذا الفيديو راح يستخدم البطاقات الموجودة ب Clash Royale، مثلا ال Baby Dragon او ال Dark Prince، ال Prince العادي، ال Bowler وهكذا يعني. وايضا راح يكون اكو فيديو مختلف تماما راح يكون بقناه وسام الاسدي. بهذا الفيديو مالتي اني Clash of Clans هو Clash Royale، بالفيديو مال وسام راح يكون هو Clash of Clans واني Clash Royale. اذا تريدون تشوفون الفيديو مالتي راح ينزل بنفس الوقت، فراح تلقون الرابط مالته بالوصف. فورا ما تخلصون مشاهده الفيديو مالتي روحوا شوفوا الفيديو مال وسام واشتركوا بقناته ايضا، لان راح يكون فيديو مختلف تماما وتحدي مختلف. واكيد راح نهجم ثلاث هجمات بهذا الفيديو على مود يعني ما اعرف، بس على مود نشوف منو راح يفوز ومنو يخسر. فيلا وسام، خلينا نبدي. يلا جاهز، انا راح ادز. دزيت، اقبل. okay دز، وين؟ okay. دزيت. Yes it is. Okay. انه يلا. وسام الاسدي ضد داني Gamers. okay، اهو بدا. اشتغلت رحمة الله. طبعا ملاحظة، اهو لا وسام، ما اتفقنا هيك رجاء. شنو السالفة؟ لا لا عادي عادي، اشاقة اشاقة. يابا شنو يلا، السالفة؟ يلا. وسام ترى زيدتها كلش يعني، رجاء يعني. لا، يا الله. شنو؟ okay، ذبه ذبه، هذا ذبه. هو حط ال Valkyrie، Valkyrie. لا يا معود. تقتلوه، لا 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 معود. okay جيد لحد الان. يلا يلا. الله عليكم. ال minion يعني شيء جوي وشي. اي مات مات مات. الله عليكم. بس خذه خذه. الله عليكم، الله على ال minion. لك شوف ال minion بابا، شفت؟ خذ ال minion. ال minion. هذولا ماكو، هذولا يعني شو اسمه. okay خلينا نكمل. شيء عن طابوقي. okay خلينا نشوف ايش راح نسوي. مثل ما تشوفون يا اصدقائي اللعبة صارت الى درجة يعني ما ادري ايش بيها. حماسية. هلا بعد الزحف بويا، بعد الزحف بويا. روح روح روح، لا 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 لا، قتلت اللي هذا القيلان مالاتي انت. تعال ويج، تعال. هم زين، انا ما ادري ليش استخدم المدفع صدق. طشر. okay. بس خلينا انا راح نشوف. اطلع ذب لي اللوقا الاعور. اي هم زين ذب. زين هم لعبة زين. اي هاي. هم زين ذبيته لل boom tower. اي غلط وسام. ليش غلطت؟ عندي لا غلطة هاي، لا غلطة. تعلم من عمك داني، الغلطة هاي حبيبي غلطة صدق كذب. انت يلا يلا. لا لا والله صدق ترى، لان اذا ذبيته راح ينتهي مفعوله، يعني مو هو expire يعني. اي تدري بي، تدري بي. حبيبي ادري، ترى عندك مراية، ادري بيها، والله العظيم ادري. تعال ابويا تعال. اي لا، ايش فيك؟ ادري عندك مراية بس وخرتها ترى المراية. لا. عوف ال تشاقة راح يموتون كلهم. راح ورا يا اخي. بس ما راح يستفاد، ها ما راحوا كلهم. طشروا. اتطشروا كلهم. سويت لك اياهم، سويت لك اياهم طحين، شنيت لك هجمة عن طاووقيه. اهو. لا هال Valkyrie مو استخدمتها. ما حبيبي انا استخدمها كل شوية، ما تعرف هو هيك اني ما تعرف ايش وقت استخدمها. بقى مركز على ال Valkyrie. Poison يوصل. اوه شو اسمه راح يروح على البرج الثاني مو؟ لا والله رجع. اي ال archer لك. ال archer. والله يا ملكه. أخي، ال archer. خلنا والله البرج. العظيم ملكه archer عمي بقى، حتى الزحف عليها. شوف شوف، حتى giant ما يستحي يزحف على ال archer، مو عيب؟ انت عندك هذا، عندك هذا ابو الواحد، ابو الواحد رهيب. لا غلطت غلطت غلطت، لا اخذها للبرج وسام بالعافية حبيبي، الله يخليك الله يعزك. اقول لك شنو السالفه؟ وين الزعاطيط؟ عبالك ما شفتها يعني؟ لك هاي ليش؟ آه. هاي ليش؟ شو شو اسمه؟ تظل انتظرك. ال fireball ليش؟ لماذا ال fireball؟ شوف هذا ال poison الثلاثي يسموه، ما اعرف ليش يعني. إيه بس راح استفاد انت. دي شوف ايش راح استفاد، دي باوع. شوف الاستفادة مالتي، شوف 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 اللعب، شوف التكتيك، بس بعد التكتيك. شفت التكتيك؟ شفته؟ يا معود. دولة وعلماني لو لا، صح لو غلط؟ Level 7. من هو level 7؟ ال Hog Rider. اي level 7، لا عبالك طورت اخر تطويره ب 7000 دينار عراقي، ما اعرف ليش يعني. روح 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 روح. تدري راح تاخذه يمكن البرج. باع باع، لا، شنو السالفة؟ والله. باع ال Valkyrie. باع ال Valkyrie. 2-2. باع ال Valkyrie، شنو سالفتها يا يابا؟ والله العظيم خذ 2-2، شنو سالفتها؟ خل استخدم هذا العطروجي. روح انت، روح انت. اي، استخدم ال poison بوقت غير مناسب. بالعكس، وقت كلش يلا. مناسب. لا، حط ال Valkyrie خرب. شلون وضعية ال Valkyrie مالتك انت؟ غير باع باع، لزق هسه لزق اي، اخذته اخذته، انتهى موضوعك وسام. انت اقول لك شنو يعني، سكت سكت هوايه، مو؟ ايه. oh. سكت هواية. oh shit. جاي تصفن تصفن. oh shit. يا معود، جيشك كله عطروجي و يا معود، هذا ال poison. انا ما عندي شيء. good game، يلا. لا، حلوة حلوه، هجوم جيد لا بأس به. وسام يتقدم، شوفوا وسام مراوغة، يا رباه، حلو، 1-0. هسه حلو. تشوف بالجيش تقدر تغير على فكرة. بالجيش اقول لك مالك. خلينا نغير بطاقة، خلينا نغير بطاقة، ايش رايك؟ كل واحد يغير بطاقة واحدة. كل ها. واحد غير بطاقة واحدة؟ ايه، يلا، انا راح ليش اغير. يعني حفظت جيشي كله. هو ما لي دخل، انا اغير ما اغير ما لي دخل. خوش حكي. شو استخدم يعني؟ يلا، راح استخدم. يلا، okay. يلا يلا. يلا، دز دز، okay دز. انا غيرت بس بطاقة واحدة ترى، يلا. دزيت. okay، بس كون التغيير مالك وسام يعني على كيفك، اعصابك، okay؟ مو تحمى وتجيب لنا ما ادري شنو. انت بس لا جبت اللي ببالي، بس لا جبته. هو اللي ببالك، مو الجيش اللي حطالي اياه. انت راح تشيله ما ادري بشنو، لا تقول لي boom tower. بهذا العصر. اي، هو هذا اللي اريده، رحم الله والديك. ولا ادري بك عندك مرايه، بس يلا شو نسوي؟ انت انت هذول ال goblin barrel راح يضوجوني كلش ترى، العفو. يزعجونك؟ yeah، مو قصدك اللي ال minion؟ ببالك يعني. جبت ال minion؟ اهو، والله هو هذا اللي قلت لك اللي ببالي، هو هذا اللي ببالي. هذا شنو هذا حطيت لي اياه؟ هو هذا اللي ببالي من البداية. يا اخي ليش تستخدمه؟ هذا ما الناس ما تعرف تلعب يا اخي، كذب. يعني هسه انت من جايب الجيش والسام والهوسه كلها لمتني. لا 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 لا، باع البيكا. عاشوا. شوف البيكا. البيكا يا اخي، باع البيكا، يا رباه يا البيكا يا رباه. تبع البيكا. البيكا يتقدم. يعجبني. البيكا يتقدم. شنو هذا؟ باع الزعاطيط ابويا. هذا المزعطر هذا موجود، لافوا لافوا ايش لاف. خذ لك ضربه، خذ لك ضربه يا معود، خذ لك ضربه، صدق كذب، ايش فيكم؟ ما يقدر يوصل. اي، ما يقدر، ايه، القنبلة مالته بس أنا خطيرة جدا. شنو دا اعلق اليوم؟ ما اعرف ليش. يا رباه، ثلاثية الابعاد. ثلاثية الابعاد. لا، هاي حلوه، هاي حلوه، اعترف انه هاي ما حلوه، العفو، حلوة يعني كلش ترى. هسه راح احط الامير هنا، شوف الحركة العطروي، باع الجيش حاليا. هذا شو خلص بويا. هو لو Valkyrie. يا رباه يا رباه يا رباه، بعد ساعتين مالي يا اوه، ايش قد اكرهها يابا، ايش قد اكرهها، اكثر بطاقة اكرهها هو هذا. يا رباه، لا يا الله، لا يا الله، لا يا الله. يجي لك هذا المزعطة الأربعة، شنو بقوا؟ شنو يا أخي، هذا؟ هم يسوون شغل هذا. أنا جت لي فكرة. شنو هي؟ جت لي افكارك. oh shit. اي، حتى شتتك شبيك. مع اللي يعني هناك لا المعركة بأس. اللي صارت. لا بأس يعني. حلو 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 سمير، حلو. اوه، حلو نزل سمير. اثنين بال شو اسمه، ايه، اخذ ضربه. والله العظيم يا انكم ابطال، أبطال، جاهدوا. اهو يابا، غير اكره هذا، لك هذا موت منه هذا ماكو، هذه البطاقة اكرهها بحيث يعني هيك تعرف يعني. ها ما اخذ ضربه. هو هم عطال هالمزعطه، هذول انت جايب شيء مضاد لي. اي والله، لك عمي، غير اني يعني تعرفني، تعرف يعني عمك. تعرف. عمك هذا، اني عمك بويا. واحد هاي جيش. انتهيت. واحد جيش. انتهيت. بويا. انتهيت وسام، هاي فزت، مو هجمة هجمة ثلاثة لو لا؟ اعتقد فزت، بعد ما يحتاج. يا اخي انت هسه جيشك شنو؟ اي هو هسه اني زين، انت جايب جيش ال skeleton، مين لك انت جيش ال skeleton ب Clash of Clans؟ هو skeleton. ها؟ هو skeleton. منين لك انت الجيش؟ شنو مالك؟ هو انا اعتقد جبت العيد. جبت العيد. لا، اوقف اوقف. بدل على التحدي مالي. هو مو skeleton، شو اسمه موجود ب Clash of Clans لو انا غلطان بس. ما لا. موجود، وينك skeleton؟ بس لا جبنا العيد والله. تستخدم skeleton، skeleton لازم انا استخدم. كمل، دمشي هسه انت، دمشي، okay. مشي مشي. يلا خليني خليني، okay. طبعا يا شباب جبنا العيد، ما يخالف، اعطونا like، ما لي دخل، ما لي دخل، فما يخالف، اهم شيء احنا الونسه، ما يهمنا، ما يخالف. بالفيديو مال وسام ان شاء الله راح يسحلني، يعني كذب. المهم، شكرا على المشاهده، لا تنسون like، اشتراك بالقناه، كتبوا تعليقاتكم واقتراحاتكم، ايضا نشر الفيديو. ها شلون حكيتها بسرعه؟ مو شفت عمك؟ ها انا عمك بويا، شفت؟ تحمست انت. اي باوع لعد ليش اني اي. فشكرا على المشاهده، اهم شيء تنشرون الفيديو او يعني منا وما شنو. ايضا روحوا شوفوا الفيديو مال وسام، وايضا اشتركوا بقناته لان الفيديو مختلف تماما. فشكرا على المشاهده، كان معكم داني ووسام الاسدي، ومع السلامه، goodbye. bye.